هالنهار المبروك، هالنهار السعيد. يا فتاح جريها على الصلاح. هذاك هو، وانا بيها تو الوحدة تحلت وذناها. لا لا مشي وذناها، عينيها. جاب الله، ها جاب الله، جاب الله. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله بسم الله بسم الله. ليعتي نام اكبر ليعتي وراك مخلوع. لا لا في حد شيء خويلتي. صباح الخير. يصبحك بالخير والهنا هنا وخيلتي. هيا طرح ثور، عيلتك ملوحه راقده في الاسبيطار، برا سطحها هو عليها وانا بات ليها المراد. مراد الله وليدي واش تندل؟ اتفضل جبل. عندكم جيز؟ لا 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 مش جيز، وقيل حليب. حليب عنا خالتي، عنا في الفريجيدير. أجبل، هلا اليوم جمعة ولا سبت؟ الاثنين. ليتي نام أكبر ليتي. الاثنين؟ جمعة وسبت مع بعضهم؟ يا خالتي ايه مسح حد واليوم اثنين. بركة ربي العالمين. ايه وليدي ليه وانا بيها المرأة عيانة وممكن ياسر توتيرة قرسان. لا لا مش قرسانة، راهي جيعانة. اه تراه حك جنابك، خذ لها حكيكة غرد وشك موز. هيا تراه كالرجال كالغزيل. باهي باهي خالتي هاني جاي. ايه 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 انت بيه وجبت البيه، رد بالك تحير خيك في غباط النوم. مسكي بيت متعنكس فيا كيلو جري توحشني، يعطيها كيه هالقردة. لا لا مش القردة، هالدنيا. باهي باهي يا خالتي، انا ندخل على طرف اصبعي. وما تنسوش الزايدة، قالت لها يا يما يرحم كان جاعت تستذنبوا بها نهار السوق. لا لا مش السوق، نهار لحد. لا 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 وقيل نهار القيامة خلاص. يا رب يا رب حمدي ما يزيدش يحتلوا لي بيت نوم، يزيد بسيدة بشيتي. وش بك تكحل؟ خليني نكحل لك. اصبر على رزقك يا سي الفاهم. يا يما كيف اللي ريحة تنجوس هذه؟ منجي يا حبينا هي هو اللي شيء شدني الرادار. حجيلة سعيد يا حجيلة، هي صحة صحة يا لا صحة. يعطيك الصحة. تشوف يا المنجي شحال توحشتك يا الفشش. اوه نيتك ونسيت يا ربي ما هي. صباح الخير tonton منجي. tonton على بالك يا tonton اني فرحانة بزاف بزاف كي جيت لتونس. كي تشوفني انا يا حبيبي يا حبيبي. tonton يا جيت بوي tonton. اسمع يا ميا ميا، نادي للمنجي، المنجي فيه البركة. OK tonton parfait. وعليا يا حبيبي يا tonton منجي. نعم. أنا سمعتك شحال من خطرة تقول لي يا حباني يا، واش معناتها؟ يا حباني يا حباني معناتها اسمح لي. وعليا وعليا على سعدي جاي لو مية الزوج ناقص هنا يقول لي باش ترصي لي عين تقلو عين تصب في الزيت. منجي اش بك تتكلم وحدك؟ أجول أجول يا فطيمة أجول. نعم يا حبيبي يا فطيمة، على بالك اللي انا دايخ بزاف ولا؟ بزاف؟ يا ناري عليك. أتا نجيب لك نكاية زهر تو ترتاح. برا برا لبس حوايجك وامشي لخدمتك خير لك. قالوا زر منين جاني انا الزر؟ حاجة له 100 في الدار وانا تحبوني نمشي نخدم دويو. ها صح هضرت معاه. واش راهو عيب في تونس نسا يهضروا مع رجال. يا طفله ما قلت لكش عيب، قلت لك المنجي بالذات ما تهضريش معاه على خاطر ماروش normal مسكين. مطوكي. ما قلت لكش مطوكي معايا، mais il est un peu spécial voilà. علاه واش ناكلوه؟ ما قلت لكش تاكليه ولا ياكلك. مايا انا راني وصيتك، المنجي اخطيك منه مسكين، déjà اصلا من عند ربي شخلول، مخو حابس في الهبطه. كملي الفيلم تاعك وخلينا نروحوا للجزائر راضيين. كي تهضري هكذا تفكريني في يماك باريزه. فكرتيني، قلت لها نعيط لها كي نلحق لتونس ما عيطتلهاش. وش بك تضحكي؟ عبالك خفت من باريزه؟ لا لا اني نخمم على tonton مونجي مسكين. مايا ما تخافيش. كان هنا وراها. واش راكي ضيعتي ال portable؟ مايا مانيش نحكي على ال portable، ال portable راهو هنا، ال passeport تاعي وراه. ايوا زيدي حوسي عليه وين حبيتيه يروح. مايا كيفاش كان هنا في ال sac؟ ال portefeuille تاعي ما كاشو. مايا تسرقت. ما يكون غير هذاك الراجل اللي لصق فيك في l'aéroport. يعطيك الصحة خيتي. يهنيك. اقعد اقعد، هاني دنيا فطور يهبل. لا لا مش يهبل، يدي العقل خلاص. لكن انت يا طفلة شبال يا اخي ما تقوليش واش فيه فريشيديك وما فيش كان صلاة على النبي، اخي مشكم تاكلوا. لا لا يا خويتي، غيرنا النهارين ما قضيتش برا، ما قضيتش. هاي لا لا معقول ياسر خلاص. هالجال ولد اختي انت حتى كي ما تاكلش حتى شيء لسانك بيه وثانا بلحمتك وانا بها منه فيه زيت ويكليه. يمكن انت خيك الفهم مازال صغير وذمي. الفهم خديك من سوريتي؟ ايوه علاش؟ لا لا شيء. لكن شيء تحب تقول حاجة قول. لا لا ما عندي ما نقول. هاك صبح طارب وضاوي ومبدل ثانا. ايام وش رايك في الحطه ذي؟ اب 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 يا حليلوتو يا حليلوتو، انا ماشي راك تمصميص الكرش ما جبتكش مرا في بر. اقعد اقعد افطر. تعرف يا انا والشاي كله ملات. ليتي نيم اكبر ليتي وش هي هالماليت؟ ها بابا شرف. ليش؟ طيب نوض يقول لك وطيبين. ما ثمش نظام سي فهم. ايه ليتي نيم اكبر ليتي. هذا بالله خايك دني هيلو حتى بالعظام. لا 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 مش لازم ياما ياما الحي العشوة. اي للعشوة اي. نركب غادي. اي يعطيك الصحة يا جبل خيك. هيا شدوا قهوة فانتازية. هيا بالشفاء ليكم يا سيدي. اسمع يا عم حقك سيكو سيكو، حسيت ما اقدرش اصبر. وش بي؟ لا جيعان. لا لا مش جيعان، هبط رجليه مشيت باش نصبح عليه نلقى مورا التعبة عينيه حمرا وظنيه ما تطربكش. لا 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 ما تخشيش، تلقاه استهوى ولازمته لهوة، وانا بيعات نمشي نهدي عليه وكان لازم نطيح عليه ونغلي ليه شوية حشاويش. وين ماشي؟ وين عندي نمشي؟ يعني هنا في القهوة حدا المنظر. attention يا جبل، القهوة ياسر ياسر راهي مخطرة خلاص. ماشو هاك العام مبارك لعوج راجلنا أول كبشة قعد ويبس على بلاصتو، مات الصبح ليه دفنوه العشوة بعد مسلسل كاسندرا. مات من القهوة؟ لا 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 القهوة ما يشربهاش، وقيل مات بالقلب السكتية. مريم تحمل. لا لا يا سي المنجي قلت لك ارتاح اخويا. ايه ارتاح في عقلك ان شاء الله لاباس. حاضر يا سيدي حاضر، اقل حاجة نطلب خويا. حاضر ان شاء الله لاباس. هي في الامان. من المرسى بدينا نقطفوا. اهلا بابوش، صباح الخير. صباح الخير منى. تعطيني وحيده direct وحاجه تتكلم. نعطي لخويا كعبه كيك بالشوكولاته. يا ودي حتى بالظلف. شبيك يا بابوش؟ شبيك متقلق ولا شنو؟ طيرها لك الفاهم على الصباح كالعادة. اوعى تبعد على الفاهم. ها راجل معي المرأة طاحت البارح في البلاد، جيت سقاها في زوز. الله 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 الله، ولاباس توا؟ هاني وليد عمي تحت لطف وقضاء، جابها بيها ويماها البارح، رقدوها في سبيطار القصار، وان شاء الله ربي يقدر الخير. يا لطيف طلت من الجماعة بحذاك هوني تو. ايه لبيها روح عنده ما يقضي، كان يماها يحذاي. هيا نهنيك سلامتها. ايه والصغير لاباس؟ خويا الطبا قالوا لاباس ومازالوا يستنوا حتى يبين، وهم كنت هي حكموا عليه تبيس على الغيل جمعتين من الفراش ما تحركش. يا لطيف طلت يا خويا، ان شاء الله كحد لاباس. يرحم بيك المنظر. صباح الخير. صباح الخير، تفضل يا بربي سامحني، المعلم وقتاش يجي؟ معلم؟ انا معلم يعني. سي المونجي. سي المونجي. لا اليوم المعلم ما يجيش، مريض شوية ما يقدرش. OK، جيب لي jus d'orange زعما. الله يبارك. معلم. لا لا وقيل المنجي داخل بقوة. لا كيك من ناحية داخل، اما مش وحده باش يدخل هو ويدخل القهوة معاه في حيط. ايه تيسر بيدي خيوتي، خلينا نمشي مزروب، بعد شوية ماشيين نطلعوا على خميسه في السبيطار. تعرف يا بابوشي والله الحق كله فيك، ولا يا رسول الله امراة في شهرها هكا تسيبها تروح البلاد؟ ليه انا سيبتها؟ يا ولدي مكنتني حاكمتني اكثر من شهر وهي توسوسني، في توحشت يما، في توحشت كاساندرا. استنى شكون هذا؟ تسمي في بلادكم كاساندرا انتوما؟ ولدي البقرة نتاعها. وعند الاخر شدت صحيح، قالت لي الف واعوذ بالله كان نولد هنا في تونس، نمشي نولد غادي في البلاد حدا يما، بالذي لا اله الا هو، وتقول تحب تدبر ليه nationalité. يتولك ربي يا بابوش. جاش جو توا. وجاك دقيقة واحدة. بسم الله عليك، بسم الله وبسم الله والحفظ الله، وبسم الله بسم الله بسم الله، وسعدي بيك وسعدي بيك، حلنا وصغريت عليك يا لميمة سعدي بيك. يقوى عليك ربي يا سلوى، وين قلت راهي متهنية براجلها بصغارها. محسوب ما فما في الدنيا كان الرجال والصغار هما الواحد يعيش على خاطرهم. ليه عادي زيني، أحلى حاجة في الدنيا الصغار. الحق الحق أنا حسونة مالي عليا حياتي. أنا أختي حياتي مليانة بالفلوس، هي اللي تحيي النفوس وترجع الشي بعروس. كانك على الرجال والصغار ما جاوش على قرقوش قلبي. بعد اللي حبيته وتمنيته عديت عمري وانا نستنى فيه، خليني وهرب واخذاه عزوزه جوريه اللي يصرف فيها عليها دوكحه وروماتيزم ما يبني له سرايا. طيب فهمتك يا اخي، هكا عاجبك حالك عايشه وحدك، لا راجل يلم لا صغير يهم. تي انا كي حضرت في عرسك الضحكة من هوني لهوني باش تموت بالفرحه، توا هكا فيسع فيسع طلع خايب، والله لما تندم. نندم؟ وعليش باش نندم وخيتي؟ شكون هو؟ رشدي أباظة يسلم زيني وعيني. وزيدو خيتي طلع لي حشيك كذاب وزفلات، طلقته. صار انتي طلقته مش هو؟ وراسو خيتي لخذا في يديا جمعتين، ويرحم والدين اللي خلقت لي قلنشة يا حيوته. وعلى قد ما كنت في المكتب نكره لنشا دراسة النص، على قد ما حبيتهم كيف كبرت. وكانت راش عملت لك فيه يا لله، قمت لك نهير على الصباح، شربت لك قهيوتي، لمت لك حويجاتي، وكتبت له وريقه، تعرفش حطيت له فيها؟ وراس امك لا بقيت تحل فيا عينيك المدى الحياة. لصقت له في مراية بيت البانو وقلت فيها حد. اوه هكا وحدك وحدك قررت من الباب للطاق وحدك؟ قعدتوا على الاقل هكا حكيتوا شوية بالك شي تتفاهموا. زيد النفع ربي ما نطول عليك الهدرة. طلقته من هوني ضربت الثاني. ثاني شنو زاده؟ شنو ثاني شنو يا حيوته؟ صحاين مقرونة انتي ما هو راجل. وانا اختي اللي يعجبك فيا كل شيء نعمله في الحلال. يعطيك يا سلوى. وشكون خذيت؟ المحامي اللي طلقني من الاول، منه في زيت ويقلي، حتى من الاتعاب دخلوا في حسبة العرس. يعطيك حويته يا ميا. انا la vérité ملي شفتك la première fois قلت هذا ما يكون غير ancien sportif. يا حبيبي تعرف والله كلامك صحيح، كنت footballeur كبير انا وكنت نلعب avant-centre. هيا المنجي صح كنت لعاب. تبالي حاجة قالت لي لعاب، يا حاجة لعاب. هي كالريقه اللي عملوها للصغار، ال bavoir ال bavoir، فهمت؟ اما العبد الحقير هذا اللي قدامكم كانوا يناديوا له مرعب الحراس يا سيدي من غير محقرانيه. العبد لله سي جري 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 تلاقينا وما حبيتش نكور معاه يا سيدي. يا سيدي قداش من مرة كي نبدا نهبط انا نكور، الجمهور يبدا يتصايح ويعيط، وكل البنات تبدا دايخين، يبداو يرشوا فيهم بالماء. صار يا منجي، علاش ما كملتش؟ لو كان كملت دوك راك joueur international ولا entraîneur. الله غالب، الله غالب، من زهري هكا يا سيدي. مرة مشينا نكوروا contre الحزق، شفتوه الطور بيرلي يعمل هكا ويهبط لي ب tacle، ça y est ligaments croisés، نضرب جمعتين ومن بعد عطوني شهادة حسن السيرة والسلوك. وزيدكم زيادة، نعمل bodybuilding. يا بنتي والله العزيز الغالي كل يوم الصبح لازم نعمل يا بس الرمانه بس. واو، tu es vraiment fort. منجي، اش تعمل هوني؟ حتى شيء يا فاطمه، نهدروا نبصروا قاعدين. انت بصر هوني واختك تبصر في الصاله. شكون المرأة اللي حضرتك؟ مرأة هيك سلوى تقلية اللي تسكن قفا ال lycée، هيك اللي كنت نحبها، اللي كنت تحبني قبل وين صغير، ما عرفتيش؟ هيك اللي شدتني واخوها وعطوني طريحه وضربوني وعلقوني في السلوسه، عرفتيش تو؟ بنت الرقيقة هيك هي. كسبتها جاية اليوم. فعليها انا دخلت بحبة حييت وجيت توني بحبة البنات. نسيت انا ملي جات مية وحجيله انت فقدت الذاكرة جملة واحدة. ايوه وين كنا يا بنات؟ يا حيوته، هكاك ال maître عنده نفس، ضرب معايا شهرين كاملين. شهرين كاملين اللي يسمع يقول قرنين. هيا امي جات. امي فطيمه، هيا شحالك؟ شحالك يا سلوى؟ يعطيك عصيده. وشحال اميمتك؟ ميمتي اسالني على حالي نقولك، بقية العائلة الله اعلم، كل فل في نواره. لا ما تسالش على اميتك يا بنتي. احتي بربي امي فاطمة، بربي ايش مش يخليني نسال عليهم. انت معهم وقفوا للرويجل اللي حبيت عليك الشوكة في القرجومه حتى لين هرب مسيكه. لين يا بنيتي التو ما نسيت، حرام عليك، هما كانوا يلوجوا على مصلحتك وخايفين عليك خاطر صغيرة ما تعرفش. جد عليك مصلحتي، هذوكم يحبوا على عرس في قالب مشروع، وفوق هذا ودون اشكون قال لهم اللي انا صغيرة وما نعرفش. انتي انا الجن لرقط نعرف وين مخبي صغيراته. اختي حيوته، الفلوس تشري الغاز، الشوفاج، تعمل cheminée في الدار، اما الدفاء ما تلقاه كان في حضن اللي تحبه. لا وراس بنتي غلطه، اللي ما خذاتش اللي تحبه ماتت. احنا قبل كنا ناخذوا الراجل باهي ولا مشوم نقعدوا معاه، في النهار ذيبه وفي الليل شابه. يزيني يا امي بربي، هذيك قبل، توا الدنيا تبدلت. شنو تحب المراة تاخذ راجل هكاكا وبرا وتعدي العمر الكل معاه وهي صابره؟ يزيني. عاود قا. يا سلوى يا سلوى وينك؟ في سبتك؟ والله ما توحشتك امي فاطمة قد الدنيا. اسمعي يا فاطمة، انت تحب الحق ولا ولد عمه؟ تعرفني نحب كان الحق. ايا من نجيو للصحيح، انت الفاضل خويا تعرفوا. يا وينك الطفل؟ صار لي قداش ما ريتوش انا. في خيار الخير امي، لباس عليه، اما مازال ما عرسش. لين مش في بالي خذا بنت المعزونه؟ لا ميمتي، لا معزون ولا كم، ما صحتش الحكاية. هاوينو حاطط راسه الكل في الخدمة، وقال لك بعد حيوته ما تكتب لي حتى امراة. مكتوب ربي بنيتي الله غالب. اي صحيح مكتوب امي فاطمة، اما اي شنو رايك كان نفسخوا المكتوب ونعاودوا من جديد؟ شنو هذا نفسخوا ونعاودوا؟ كتبنا فرد وضع احنا. امي فاطمة وحدك عسيلو. هي اسمعني نقول لك امي فاطمة، الفاضل خويا قال لي نحبك تمشي لفطيمه بالذمه، ونحبك تسالها اذا حيوته مازال عينها في الرجال ولا لا. ايش قلتي؟ والله يا بنيتي اش باش نقول لك انا، ماذا بيا اما لا، اما لا، انت قول اي بركة وخلي الباقي الكل عليا انا. وانت اش باش تعمل؟ خليني انا توا ندبر راسي امي فاطمة، وكما يقولوا فيها كلمة في الصباح وكلمه في العشية ترجع المثل ميهوديه. والله يا بنيتي اذا تعاوني عليها انا نقول لكم مبروك. فاش كنتوا تحكيوا؟ كنت نحكي لفطيمة على الراجل الثالث. تقوليش المحامي زاد طلقته؟ bien sûr اختي طلقته، اما المرة هذه مش انشا للضرر. تفل فيه اذ بروحك حلي التلفزة، المسلسل راهو بدا. مخدمك تفرجتي في المسلسل الصباح؟ اي نتفرج فيه الصبح ونعاودوا في القيلة، ولا استبد نعاودوا في الليل بعد العشاء. لا حوال، واش حرابش متاع كحة بعد الماكلة؟ لا لا هكاكا التلفزة هذه وانا بها مش حرابش، تكروري خلاص. سمعتي القرزوم عند السيكو سيكو وكل شم ريحتي واسمع الحثلة نتاعي، خلينا نمشي نتفقده وشي لاباس. اي برا تفقدوا، تو نكمل المسلسل ونجيب جرتك. بس الحلزون ازيز. تفضل سيدي. واش الفضل هي حظية مدنيانا في السبيطار؟ ما تهمش شوية نقصي من القرارات، حموري على سفوري على خذوري، بالحرام تقولش عليك تشجع فيه تباركينا فاسو. ايه الراح جبل. هلا هاني عارفاتك متيل لمكنيتي مادام صغير ما بيش ما تخشيش. ان شاء الله لاباس خويلتي. لا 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 ما تخشيش، وبرا كان 3 4 8 تكسيرات في ساق واحد، مامته ودنو له المصامين وتنوض تبرطع كي الفرس. لا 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 ماشي كي الفرس كي البغلة خلاص. قول امين. امين. اي عرس. عرس واش يا خويلتي؟ من وقتاش يعادوا في العراس في الاخبار؟ ما لو انا بها طول. مظاهرة خويلتي مظاهرة. يلا اني ظاهرة مظاهرة تقول ليا وزعما واش فيهم يتعايطوا. نقول نقول الله خير من قولي، يتقولوا قالوا متقلقين من تلا صحن المقلي ما عادش واصلين لي. هلا تتقيل. نخدم اخويلتي نخدم. ايه يا جبل. هلا هاك ما قلتليش واش فيهم يتعايطوا. ما عندهمش ماء خالتي، ما عندهمش ماء. ماء؟ شوف الدار وبرا لكن ما عندهمش ماء، مام يتيموا. لا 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 وقيل ضربته في الصليب. هذاك هو اللي ضربت منه جيت فيه، طار من القطرة تجي تحت الميزان. يا حوين يا يما مش هيك حلزون. يا حلزون حلزون، شو بيك يا صاحبي اللي تحكي وحدك اسم العظيم؟ جا ربي يخطاني مجيب، جا ربي يخطاني، وحي راسي دوري تقسم في زوز، ما خير بقي نتحدث وحدي ولا نقدم ونساخر ونقول الحيط جاك على منعاني. بسم الله. الغالب في البلاد هذه اللي جيت تحكي معاه يقول لك نفر براسي على الحيط. يا حلزون حلزون، شفتي صاحبي فين؟ فين؟ انا داخل برا كان حاجة كبير. يا وليكس يا وليكس يا ابو قلب يا وليكس. صباح الخير يا لاله، صباح الخير صباح الخير. سلعة كريم دي كريم. الاختي على اثنين وعيشي وما تقوليش. اخويتي وكانك شرايه ندني ليك شوب ولا في الاحلام تشري قطعتين الرابعة باش. وكيف نشري اكثر؟ الوين تنجم توصل معايا في الاحلام. في الاحلام؟ هاو نوصل معاك البنجردان كان حبيت كريم دي كريم. اس القطعة بلاش كحلة الأرماش. حليل يا ربي عني وقولوا لي يقعد رايض وانا قلبي خايض خايض يتفايض. اقعد غادي وش بيك؟ my friend شني؟ هاو اليوم امورك في السيبون. اختانا قالوا في السيبون. انت وش عندك جديد؟ niente نبات عليه نصب عليه منه اكثر من هذا ما نحكيش معاك. كيك تشوف حال البلاد تبارك الله كبي تقول مقابله من غير جمهور. ايوا كان بير مسمور النهار كله تعمر فيه لتو ربحت حتى حسيويله. جم وتقول صحراء confort وتجي كل شيء يتبدل يا صاحبي. يعني اللي كان يلعب في القسم الرابع صباح تابع في doublé هذه شوطوا برا مادام الجول هلبة هيا الريفيديتشي الريفيديتشي هذاك هو مادام يقول حلبة اللي يحك راسه يحلب. وين هذيك؟ حيات؟ نعم. اسمع نقول لك. البنات ما قالولكش لا نجيو؟ مايا قالك تحب تمثل كي باريزة، جات باش تشارك في casting نتاع فيلم تونسي، وحاجة تلقاها فدت غادي، جات معاها باش تعدي ايامات هوني. ايامات كل شهيرات هيك جات هربة من باريزة كالعادة. قالتلكش وقتاش مروحين؟ واه المرأة جات البارح ونسألها اليوم وقتاش مروحة، زيد ضيعت passeport ها مسكينة. ضيعت passeport ها؟ تتبهنس عليك هيك تحب تهرب تلصقها. أمي فاش قام باش تبهنس علينا؟ هيك باش تدكلاري عليه غدوة. ومايا طلع بوها يخدم في السفارة نتاع الجزائر هوني، كلمته قالت له شوف لنا حل. هيا بيه تو نستناو بو مايا يلقى لنا الحل. أوه يا ميمتي، حجلة راي ماهيش ضيفة أمي، تجي وقت اللي تحب وتمشي وقت اللي تحب. لا لا الدار حليتها وتيل، اللي يجي يمسح ساقيه ويزوزه. شوية أمي بشوية، أمي حجلة ماهيش اللي يجي، راهي بنت الدار، الدار هذي راهي دار حسونة، وحسونة يجي ولد خالها. لا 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 لا، حسونة الله يرحمه، الدار هذه دارك ودار ولدك. لا الدار هذه دار حسونة وتقعد طول عمرها دار حسونة واحنا الكل ضياف عنده. صحيتك يا حياة، ناقص كان تقلي انا والمنجي الضياف عندك كيما مية وحجيله. خيط فمي بالخيط والبرا خير. احنا جايينك وما بدك. يعطيك الصحة يا صاحبي، ما يتمربحت ملا شيكو شيكو ياسر sympathique. لا لا مش sympathique، عنده شوية وان شاء الله من هنا الغدوة ولا لاباس. ان شاء الله لاباس يا صاحبي سيكو سيكو. اسمع يا فهيم، يا اخي شنو تعمل فيه سيكو سيكو؟ اش نعمل بيه؟ مش قايدة في السباحة، ماني تو نخدم بيه. يا حبيبي يا حبيبي باش تخدم بيه ما تخليش باش تعمل له يعني يا فهيم. علاش لواش؟ مش ننزل بيه اللافيني ونصور فلوس، ننصب بحذاك المنقل ولا الراجل شاد كتاب عمل هكا. وعليك وهي باش تعمل بيه لافيني؟ يا ودي لافيني مش حاجة سهلة، راهو يلزمك ترخص قبل يا فهيم، فهمت ولا لا؟ ولاش الرخص؟ يا اخي انا مش ندني مظاهرات في لافيلي، وثاني بالثاني هوني الناس ناس بغديك باش لا ليك تقولش عليهم سوق الاربعة، جات عليا انا وحبست. يا خويا انا قلت لك انا عقلك في راسك وتعرف خلاصك يا خويا، كاهو مانيش فيك. خويا وليت خميس انت، حل مخك المنجي هذايا راهو مش مشروع تجاري، هذا مشروع نتاع سياحة، لا لازم لا patente لا لازم لا رخصة، فهمت؟ وانت كان تحب تخدم معايا وتعاوني مرحبا بك. نعم نعم نخدم معك كلمة سهلة عليها. معناها تحبني انا نسلم في حجيله ومية ونبدا شرح بالبيب. حقا يا المنجي ما حكيتليش على ضيفانك الزوز، تعرفني انا وحداني ما عنديش حتى كعيبه نطير بها العين، وانت عندك زوز مش ياسر عليك. خيرك يا فهيم، نقول لك انا حدك حد مشقي راهو، فهمت ولا؟ انت الهبة بيمك خير لك، ما انا كلام يا قال لك حجيله ومية، حجيله ومية ما يحب يدور بيهم حد، فيكم تابعيني انا، فهمت ولا؟ من لا. اي في من bye bye يا خالتي جمعه. سلم راسك. اسمع يا خالتي جمعه، بالله كان مشيت طليت على خميسه قولوا لي نحب نمشي نطلع عليها نشوفها. هلا بيه. لا ماني bye bye. ايه انا راحت ولا الموت؟ مولاتي كيف صحتك؟ انا عليك وانا باهي يرحم والدي. وانت سلطانة. سكرني جاي ولد اختي نوصيك، اخايك فيه. انت ما كاين في وجدي، قلت ناكل على خير من كل، خاطر على خاطر توقع لي، اذا اللي مريف ولا خير، وانا بها من البعيد ولا البعيد، وهو شنيتي، خاطر خيب وخاطر يصيب. ايه انت باهي جبت الباهي، وهو لاهي ولا ساهي، كان جرت نخش عليه من الحسكات المعطرات والملاهي، ما تخليش، وكان فرط اضرب لينا في القذلالة جندوه وانا باه نوضلو. هات قلت. اش قال؟ قلت حسبي الله ونعم الوكيل. سلعة كريمة ايه كريمة، القطعة هذه نار يا مواطن. يا مواطن، ايش قال لك ايجا؟ واش؟ اسمع يا صاحبي حاجة برحمة بوك باش نسألك. يا أخي خالتي جمعة نورمالة، تعرف من ساعة نحكي أنا وياها ما فهمت من كلامها حتى كعبة أنا. خالتي جمعة؟ لا لا ودي لاباس عليه، توزفر زعفران نهار الكل حاكم الرقيب مضرب الكوسه في المنوسي ما يروي بعير، لا تكيدها لا جروشه لا نجم لا تويز، فدعو سصل. يا حبيبي يا اي bye bye. هكا هو شي بالدار اذا كبر يكرهوا كلامه. وانا اش عندي قتلها ننصح فيها وبرا. يا حبيبي يا صاحبي يا اخي ولا تتكلم وحدك؟ لا نتكلم وحدي، خرفت قدامك. وانت وين كنت سيدي؟ كنت بحوى صاحبي فاهمه سيكو سيكو. حقا يا قال لك هيك خميسه مسيتنا راقده في السبيطار. لين لاباس؟ لا لا لاباس. تعبت في زلوزه يا اخي، طاحت جيت على ساقه تكسرت تكسيره خايبة يا اخي، جابوها بحفنها هوني مسيتنا للقصاب. ولاباس توا؟ ما في قال لك فاهم، قال الطبيب ما يفكهاش ربي من جمعتين ولا فلافه. سيكون جاب الله قداش ما عندوش الزهر. تعرف يا فاطمة حتى من خوتي جمعه جاتوني بحوى صاحبي حلزون. شكون جمعه هذه؟ تي جمعه هم فاهم وخميسه يا حبيبي، نسيتها وانا حكيت لك عليها عملنا وقت مشيت بحفاها من العرس. يا ان شاء الله لاباس. يا يمي بالله باش نسالك يا اخي، حجله ومية مازالوا مقيدينا من جيه؟ نعم. حجله ترقد وقت اللي تحب وتفيق وقت اللي تحب، مولات الدار ماهيش وايفه. شفت تقولش عليها مولودة هوني. ربخت عنا زي ضيعت ال passeport بتاعها، كيف رحمة بويا العبد نجم تمشي للجزائر برك لاكي. وشنو رايك تكملوا تكتبوا لها الدار باسمها مش خير؟ يا ربي يا ربي، زعما فاطمة متغش علينا. صح النوم صح النوم يا احلى حجيله في شمال افريقيا والشرق الاوسط. يعطيك الصحة يا احلى مفشش في الدنيا. حجيله ورحمة بويا العزيز الغالي من الساعة نستنى فيكم. يا ربي نستنى فيك. اجلس خلينا نهدروا شوية يا حجيله. نهدروا شوية؟ نهدروا بزاف يا سي المنجي، بصح خليني نروح نبوس حسو ونجيك. عليا حياة؟ ادخل حجله. يا حبيبي رحمة بويا عز غالي أحلى واحدة في الدنيا كي تكون منهم. Salut منجي. Salut. يا مي رقدت مليحة؟ Très bien. على بالك منجي بلي رقدت فراشك confortable بزاف بزاف. يا حبيبي يا رقدت في فرشي. Oui وراهي حجله؟ حجله هوني في بيت حيوتة. تعرف حتى فاطمة في بيتها راهو تو محسوب وحدنا. يا ميا يجلس يجلس خلينا نحكي شوية. يجلس هكا شوية نجيك. D'accord D'accord. يا حبيبي مالك عيبه تقلق. زعما بعثت لي سيديوكي قالت لي رقدت في فرشك. ايوا توا يا منجي نحبك تركز امورك، فهمت ولا؟ زعما حجيله ولا مية؟ ها؟ يا ربي يا ربي يا اخي مش كلهم هما باش يسرحوا في زوجة وقت يا شيخ. ماشي. نعم يا فاطمة عيطت لي. لا لا يا منجي ما عيطتلكش، ننبح وحدي يجي هوني. يا ربي يا ربي يا اخي وقته توا. راني جايتك يا فاطمة راني جايتك. Les girafes disposent de systèmes d'adaptation. هاي يا طفل هالفين. هلا وانا بها الزرافه هذه الحمح يتكلم. واش يتكلم اخي معزة ايه؟ Ce qui est exceptionnel pour un mammifère. Comme elles n'ont pas à transpirer pour maintenir une température constante, elles peuvent économiser jusqu'à 15. ثم شكون يستاهل خيرتي؟ هاب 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 ملا زرافة وملا هي. تقول فرصة من نوت كنتي مشي فرصة. تقول نيقة من فوق كنتي مشي نيقة. سبحان الخلاق. يا خالد كويس تاي يرحم بيك. اي وانا بيها هاني باش نصب ليك كويس عدل بيه تستكون نتاعك. تعرف يا بابيشة مش ياما كركبت على سيكو سيكو مسكين طلع منفوس. لطف عليه يا اخي ان شاء الله ما عنده سو. لا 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 ما تخشيش تو يبرى ويتعافى يولي يجري كالزرافه. هبا با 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 با. ايه يا طفل يا جبل ما تقوليش وش بيها كرومتها طويلة ياسر خلاص. الله اعلم اخيتي. يا ما وخيتي ما عادش تسألي راه مش مثقف، اسأليني انا. تعرفي ليش الزرافه كرومتها طويلة؟ ولاش يا خي؟ لا مرة ترى سيدي بعرفك. السيدي على جهل راسها بعيد. كان جات كرومتها قصيرة راسي يقعد معلق واحد، هيك علاش ربي طول لها كرومتها هكا حتى اللي توصل للراس. هاي هذه نعمة جاتش عبالي خلاص. يسلم قراية ولدي. تعرفي يا اما يمشي ال commerce شوي وندبر طرف سوارد ونذكر بالفيديو تشوف الزرافة والثعلب والضباع والخنزير والأسد والنمر. نهار مغلب. لا وانا باهت نقعد داري. لا وليدي تذهن خميسه شوي وروح لدويرتي وشايبي. اما خاتش مروح بيك، اقعد لهنا لين تولد خميسه وتنفس، والله ما يفككش من 3 7 شهور. وش عندك تقول يا بيبيش؟ وش عندي نقول فيه؟ ما عندي ما نقول اخوي. مرحبا بك يا لاله، معزة مكرمة. وانا باك شديته الصحيح، نقعد حتى تولد خميس وربع الذريري ونروح. واش يا خالتي؟ اختو زعما خال العيد ما يقول شيء؟ واش عنده يقول؟ خلي يجي حتى ولا هنا، ها المضرب واسع ركض يا لاشا. انت وبيك ترقدوا غادي، وانا وخميس نرقدوا لهنا، وبيبيش تنفرش لغادي. واش عندك ما تقول يا بيبيش؟ واش عندي نقول يا سي فاهم؟ ما عندي ما نقول. مرحبا بكم الكل. سي المخفي بالعربي حاب اليوم يعرض الكوميدي الجزائري محمد شه ما بنو حلو جزائر. تعرف يا طيمان في شيء يجينا من هيك البلاد حلو عسل. حتى انت زيد معاك، تمشيش تنسى اللي وصيتك. لا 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 تهنى طيمان ما ننساش. كيفاش نعيط لك سي المخفي بالعربي؟ كيما تحب. يو يمي يا اخي انت شو وصيتني؟ يذهب شيرتك يا منجي، مش قلت لك تتلهي بخدمتك وتنقص من الجري ورا حجلك؟ تفكرت. ايه تخباو ديال التلفزيون ماشي logique. يا طيبة ومية ما يسالش. لا حاجة لا مية، الاثنين كيف كيف. بيه يا طيبة ما تغشش روحك يا بنتي، ورحمة بويا العزيز الغالي، كلمة رجال كلمة معاملة بيش هكا. مالا معمول بالعسل يا منجي. اي بالعسل يا بالعسل. سي المخفي الله غالب عليه سماه باباه. جانا من الجزائر. حيوته القد القد. امي مش كاين حسونه يرقد برشا اليوم نهار كامل هو راقد، زعما لاباس؟ لاباس وراس بنتي لاباس، صغيرات الكل يرقدوا. يا اخي منجي خوكي كان صغير يعدي بالنهارين وفلاحه راقد، يحل عويناته يرضع ويرجع يرقد. ايوه يا بين صار علاش ما نتذكر حتى شيء لنا من ايامات صغريه. اهلا بحجيله، مرحبا يا حجيله. يا اخي ويني ميا؟ تعرف رحمة بويا العزيز الغالي توحشتكم بزاف هنا. شوف احنا تاني شحال توحشناك بزاف يا المفشش. مايا راهي تهضر في التليفون مع باباها ودوك تجيك. من الاعمال وبدا هو مع les anciens في les années 60. يا طيمه برحمة بوك العزيز الغالي، الليلة اكاها وغدوه نبدا. منجي اش باش تبدا؟ ريجيم يا حيوته. يا حيير هاي حط لي الكعك. توا دورك انت راه. هاي ولاد يبدا بالباء. بالباء ولا بالبو؟ الزوز كيف كيف. هاي مال حط لي كعبه الساعة ناحيتها من قبيل. السلام عليكم. اهلا. السلام. الراحة العب بالدربي ناوي يا عم. بارك الله فيك. يا ودي راح تعلم اللعب. يا ودي ما نحبش. يا حسرة يا زمان، كنا قبل جينا التلفزة كل ليلة نلعب وشنتي وشنتي، خاطرة لعبت ناوي العيد اللي يخسر يبات البر. ومنو اللي خسر؟ خسر هو كنيتي بتنا البر. هاي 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 اعطيني اسم ولاد بالباب. برقع. ماشي حط هاك كاكاوي. توا اسم طفلة يبدا بالباء. طفلة بالباء ساسية بنت العيف. هاني بالباء بنت العيف برا. حط كعبة تنسى ما تحدث. توا اعطيني اسم بلاد يبدا بالباء. لا لا عاد هذه سهلة ياسر خلاص، بيكوزلوماني. يا زلمة خيتي ما تحيليش، ثم بلاد توا اسمها بيكوزلومانيا. اي ثم. ولعل تقصد تشيكوزلومانيا. لا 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 هاد فاهم ولد، نسمع فيهم ديما يحكوا عليها في الاخبار، وجت بين مانيا والجابون وديما هم تحت السفر مساكين. حط كعبه صحيتك. توا حيوان يبدا بالباء. حيوان بالباء بط. لا هذه قلت انا بكري. مالا بقرة. خطيب قريش. الاعتناء اكبر ليا. وش بك يا مالا بيه؟ هلا هاني تفكرت هاي الفهم ولدي. تو كي يجيب بايك حذانا هنا، البقرة كاساندرا من بيها غادي تقعد بروحها. ولا تقعد بروحها، تو كي يجيبها يجيبها معاه، نحطوها مع سيكو سيكو وخيحي ونسها وتونس. وش رايك يا ببوش؟ عجبتك الفكرة؟ هاي الفكرة. تفصل. هاي يا مالها بالها حق يا لقيت لي حيوان اخر يبدا بالباء. من؟ ببوش. هي مش نعليك راهو كنت على زور. هذا اسمه على خير. على خير. على خير. به زيد زيد زيد. ها وليد، ها جمعة، ها الفلاح، ها خميس، ها كسندر. عندك الحق خي، نسيتك دقيقة. ها سيكو سيكو. نسيتي العزيزة.